السلام عليكم عشاق وعاشقات الدراجات النارية. اليوم هاد ال vlog غادي نمشيو نشوفو واحد الافتتاح تاع واحد سوبر ماركت، يعني تاع كارفور. واليوم غادي نخليكم مع الفيديو وتشوفوا معنا يعني vlog يعني تاع الافتتاح تاع هاد كارفور. يلا let's go. ترى والو. على ماكلة الكلاب. عندك صاحبك جيبها له. يلا عافاك. الدريه تاع اولويز. الله فيكم 16 درهم. 9 دراهم، واحد طويل ب 9 دراهم، عام كامل 100 درهم دوز لك العام. انتما مع بابي جينيك.